السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد من قناه ميكس كروشيه. النهارده جايبه لكم جراب موبايل ظهر زي ما انتم شايفين كده على شكل دبدوب. هنشرحه النهارده بالتفصيل وخطوه بخطوه. وفي الحقيقه انا اشتغلت جراب موبايل قبل كده، هسيب لكم الصوره واللينك فوق لو حابين تشوفوه وتنفذوه. يلا بينا بقى نشوف هنشتغلوا ازاي. بس قبل ما نروح ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناه لو انتوا لسه ما اشتركتوش، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد وكل فيديو بنزله تكوني كمان مميزه معايا. ويلا بينا نشوف هنشتغلوا ازاي. يلا نبدأ. انا هبدأ معاكم بجراب قديم للموبايل زي ما انتم شايفين كده، ومعايا خيط الديفا، وهستخدم ابرة رقم 2. فهنبدأ كده بعدد من السلاسل مقاس الجراب كده من تحت. انا كده وصلت لمقاس الجراب من تحت، فهنبدأ نرتفع سلسلة واحدة وهنشتغل في السلسلة اللي بعديها غرزة حشو، السلسلة اللي بعديها برضو غرزة حشو زي ما انتم شايفين كده. هفضل شغالة كده بغرز من الحشو لحد ما اوصل لنهاية السلسلة بتاعتي. فانا هكمل وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده وصلت لنهاية السلسلة بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. الخطوة اللي بعد كده برتفع سلسلة واحدة وبلف الشغل بتاعي، وهبدأ اشتغل في اول غرزة حشو عندي فوقيها كده غرزة حشو، واللي بعديها برضو هشتغل غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو بالشكل ده. هفضل شغالة كده غرز من الحشو لحد ما اوصل لنهاية الدور. فانا هكمل وارجع لكم تاني اشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده انتهيت من السطر بتاعي واشتغلت غرز حشو زي ما انتم شايفين كده. الخطوه اللي بعد كده بقى برتفع سلسله واحده وبلف الشغل بتاعي واشتغل في اول غرزه حشو غرزه حشو، واللي بعديها برضو غرزه حشو. تمام. هفضل شغاله كده غرز من الحشو لحد ما اوصل لنهاية السطر بتاعي، وارتفع سلسلة واحدة والف الشغل بتاعي وهكذا رايح جاي لحد ما اوصل زي ما انتم شايفين كده. شايفين المقاس مظبوط لحد ما اوصل لارتفاع الفلاش هنا كده. تمام. قبليها بشوية. تمام، يعني بشوية بسيطة لحد هنا. فانا هكمل الارتفاع بتاعي بنفس الطريقة اللي انا شرحتها معاكم وارجع لكم تاني اشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده كملت الادوار بتاعتي لحد ما وصلت قبل الفلاش بشوية. هنقيس كده مع بعض الشغل. تمام. بظبط انا كده من تحت الشكل ده كده، وامسك الجراب كويس وابدأ اقيس. شايفين اهم حاجة بس نظبطه من تحت. تمام. انا كده وصلت قبل الفلاش كده بحاجة بسيطة زي ما انتوا شايفين كده. الخطوة اللي بعد كده بقى هنفضل شغالين غرز من الحشو. تمام، لحد ما نوصل لهنا كده بالظبط. فهنشتغل غرز من الحشو عادي خالص. طبعا انا ارتفعت بسلسلة. تمام. هلف الشغل بتاعي، هبدأ اشتغل في اول واحدة غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو بالشكل ده عادي خالص لحد ما اوصل لقبل الفلاش بتاعتي من العرض من هنا كده. تمام. فانا هكمل لحد ما اوصل لهنا وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه. قلت لكم تاني. انا كده وصلت لقبل الفلاش وقبل الكاميرا بتاعتي بمسافة كويسة. فهنقيس كده مع بعض زي ما انتوا شايفين. شايفين فين المقاس؟ وهنا كده. تمام. انا سبت هنا حوالي 5 غرز. 1 2 3 4 5. تمام. الخطوة اللي بعد كده بقى هنيجي نرتفع بسلسلة واحدة ونلف الشغل بتاعنا، وهنيجي هنا في اول غرزة حشو هنضيق بس الغرز بتاعتنا وهنشتغل فوقيها غرزة حشو، واللي بعديها برضو غرزة حشو، اللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو. هشتغل عادي خالص رايح جاي لحد ما اوصل لارتفاع الجراب. بنظبط كده الجراب وهنشوف الارتفاع بتاعنا لحد فين. شايفين لحد هنا كده بالظبط. فانا هكمل غرز من الحشو رايح جاي رايح جاي لحد ما اوصل لارتفاع الكاميرا هنا. ارجع لكم تاني اشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما وصلت لارتفاع الكاميرا زي ما انتوا شايفين كده. بنظبط الشغل بتاعنا على الجراب البلاستيك. تمام بالشكل ده كده. شايفين؟ طيب انا هكتفي بالطول ده عشان عايزه اعمل خطوه جديده. تمام، مختلفه عن الطريقه الاولانيه.
فهنقص هنا الخيط، فهنبدأ ناخد الخيط وهنشتغل من الجنب التاني. هنسيب 1 2 3 3 غرز من الحشو، وهنبدأ نشتغل في الغرزة الرابعة. فاحنا هنسحب كده الشكل ده كده، وهنرتفع سلسلة واحدة، وطبعا ده بنربطه ربطة كويسة ونداريه ما بين الغرز. تمام كده. طيب الغرزة اللي بعديها هنشتغلها غرزة حشو ونداري جزء من الخيط اللي ورا بالشكل ده. تمام. وهنرتفع سلسلة واحدة وهنلف الشغل بتاعنا، وهنبدأ نشتغل في اول غرزة حشو غرزة حشو، بس هنضيق الغرز بتاعتنا كويس عشان ما تديش حجم اكبر. تمام بالشكل ده. والسلسلة اللي انا اشتغلتها هحاول ادخل جواها واشتغل غرزة حشو. تمام. هي تبقى صعبة بس اول مرة، نحاول نوسعها بالابرة الصغيرة. تمام. هنبدأ ناخدها اهي. تمام. ونضيق الغرز بتاعتنا ونشتغل غرزة حشو. تمام. وبعد كده بنرتفع سلسلة واحدة وبنلف الشغل بتاعنا، وهنشتغل في اول غرزة حشو وغرزة حشو. تمام بالشكل ده. والغرزة اللي بعديها بتبقى برضو غرزة حشو. تمام. هفضل شغالة كده بنفس الطريقة، رايح جاي رايح جاي لحد ما اوصل للارتفاع ده بالظبط. طيب هنعد الادوار هنا، وبنفس عدد الادوار هنشتغلها الجزء التاني. تمام كده. فاحنا هنعد 1 من اول السطر ده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام. 12 سطر. فانا هنا لازم اشتغل او ارتفع ب 12 سطر لحد ما اوصل للجهة المقابلة. تمام كده. فانا هكمل لحد ما اوصل للجهة المقابلة وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما كملت الادوار بتاعتي زي ما انتم شايفين كده، وصلت لنفس المستوى من الجهة التانية. الخطوة اللي بعد كده بقى هنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وتحاولي تظبطي المسافة بتاعتك، يعني ما تخليش السلاسل صغيرة قوي ولا كبيرة قوي. تمام. احنا عايزينها تساوي المسافة اللي تحت هنا كده بالظبط. تمام. انا ارتفعت ب3 سلاسل عشان احنا تحت سايبين 3 غرز من الحشو. تمام كده. الخطوة اللي بعد كده بقى هنيجي نقفل هنا بغرزة حشو على طول ونكمل بقية السطر بتاعنا. فهندخل هنا كده وهنسحب وهنشتغل غرزة حشو. تمام. واللي بعديها غرزة حشو. نفضل شغالين كده غرز من الحشو عادي خالص لحد ما نوصل هنا لاخر غرزة عندي في نهاية السطر. فانا هكمل لحد ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده وصلت لنهاية السطر بتاعي. الخطوة اللي بعد كده بقى بنرتفع سلسلة واحدة وبنلف الشغل بتاعنا ونشتغل دور كمان من غرز الحشو. تمام. طبعا ده هندري ما بين الغرز بالشكل ده كده. نشتغل عادي خالص غرز من الحشو في السطر كله. تمام. طيب انا هشتغل غرز من الحشو لحد ما اوصل لاخر السطر هنا كده. ورجعت لكم تاني. انا كده وصلت للسلاسل بتاعتي. الخطوه اللي بعد كده بقى هنشتغل في الحلقه الخلفيه للسلسله. فانا بدخل كده واسحب واشتغل غرزة حشو. تمام بالشكل ده. واخد السلسلة اللي بعديها. تمام. واشتغل غرزة حشو، واخد الغرزة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو. بعد كده عندي هنا اخر سلسلتين بشتغل عادي فوقيهم برضو غرزة حشو. تمام بالشكل ده كده. اللي بعديها برضو غرزة حشو.
تمام. الخطوه اللي بعد كده هنرتفع سلسله واحده وهنبدا نشوف الشغل بتاعنا ونقيسه على الجراب، نظبط كده. الخطوه اللي بعد كده بقى هنشتغل في الجراب كله غرز من الحشو داير ما يدور. فانا هنا ارتفعت سلسله، تمام. هنيجي هنسيب المكان ده لان زي ما انتم شايفين كده في غرزه حشو، تمام. انا لو اشتغلت جواها مره كمان يبقى انا بشتغل تزايد، تمام. فعشان اتجنب الموضوع ده هسيب الغرزه دي وهشتغل على طول في الغرزه اللي بعديها غرزه حشو بالشكل ده، تمام. والغرزه اللي بعديها برضو هشتغل غرزه حشو. وطبعا هنا زي ما انتم شايفين مفيش غرز واضحه، في زي فراغات زي ما انتم شايفين كده، فانا هحاول ادخل ما بين الفراغات دي واشتغل غرز من الحشو داير ما يدور، تمام، لحد ما اوصل للسلسله اللي انا ارتفعت بيها، تمام كده. فانا هكمل لحد ما اوصل للسلسله اللي انا ارتفعت بيها وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده كملت الدور كله بغرز من الحشو زي ما انتم شايفين كده. الخطوه اللي بعد كده بقى هنيجي نقفل في السلسله بتاعتنا اللي احنا ارتفعناها اهي، بعد كده هنسحب بمنزلقه وهنرتفع سلسله واحده، تمام. وفي نفس المكان هنشتغل غرزه حشو بالشكل ده كده، تمام. الغرزة اللي بعديها برضو هنشتغل فوقيها غرزة حشو، تمام. انا بس مضايقة الغرز جامد، غرزة حشو بالشكل ده. واللي بعديها هشتغل غرزة حشو بالشكل ده. هفضل شغالة كده غرز من الحشو في الجراب كله داير كده لحد ما اوصل للبداية. فانا هكمل لحد ما اوصل للبداية وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما كملت الدور غرز من الحشو. زي ما انتم شايفين كده الجراب بتاعي بدأ ينزل لتحت، تمام، عشان اكون الجنب ده. الخطوه اللي بعد كده بقى هنيجي نقفل في اول غرزه حشو انا اشتغلتها. طبعا زي ما انتم شايفين دي غرزه المنزلقه ودي غرزه السلسله اللي انا ارتفعت بيها، تمام. ودي اول غرزه حشو انا اشتغلتها. فانا بدخل كده بالابره وبسحب منزلقه وبشتغل سلسلة وفي نفس المكان بشتغل غرزة حشو، تمام، بالشكل ده. وعادي خالص بفضل شغالة كده غرز من الحشو لحد ما اوصل للجزء اللي من تحت. فانا هكمل لحد هنا بالظبط وارجع لكم تاني هنشوف هنشتغل الجزء ده ازاي. ورجعت لكم تاني بعد ما كملت غرز من الحشو وصلت للجزء اللي من تحت كده هنا. شايفين وصلت لحد فين؟ لحد هنا كده بالظبط. طيب احنا عايزين نعد السلاسل عشان هنسيب مكان للشاحن وللسماعه، ولو حابه تقسميهم مفيش مشكله. هتنزلي بسلسله هنا، تقفلي هنا بغرزه حشو، تمام، وهتقفلي هنا كده بغرزه حشو وبتكملي عادي خالص، تمام. بس انا هفتحهم كلهم مع بعض. فهنعد كده السلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، تمام. فهندي وسع شويه فهنشتغل 15 سلسله، تمام. ولو عايزه اوسع ممكن تشتغلي 16 سلسله، تمام. انا هشتغل 15 سلسله. ده انا كده اشتغلت 15 سلسله. هنيجي بقى نعد الغرز اللي تحت وندخل في الغرزه ال15، تمام. فهندخل هنا بالشكل ده كده وهنشتغل غرزة حشو، تمام، اهو بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده بقى هنشتغل غرز حشو عادي خالص بالشكل ده كده لحد ما نوصل لمكان الجراب كده من فوق. في هنا فتحة صغيرة فاحنا برضو هنعمل لها مكان، فهنشتغل عادي خالص غرز من الحشو لحد ما نوصل للجزء اللي فوق وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه.
ورجعت لكم تاني بعد ما كملت غرز من الحشو، وزي ما انتم شايفين كده الجراب بدأ ينزل معايا. الخطوه اللي بعد كده بقى هنيجي نشوف المقاس اللي فوق، يعني الفتحه قد ايه. فهنحط الجراب بتاعنا كده ونظبطه. تمام، في كل خطوه تشتغليها لازم تحطي الجراب بتاعك على الجراب الاساسي، وتفضلي تقيسي وتظبطي عشان لو في حاجه لسه ما اتظبطتش تلحقي تظبطيها قبل ما تكملي وتفكي كتير. تمام، شايفين انا واقفه فين؟ واقفه هنا. تمام، قبل الفتحه بغرزه سلسله. تمام، او بغرزه حشو. تمام. طيب انا هعدي الغرزتين دول هسيبهم وهدخل في التالتة. تمام، وهرتفع برضو سلسلتين، يعني هسيب من تحت غرزتين من الحشو وهرتفع بسلسلتين كده، 1 2. تمام، وبعد كده هسيب من تحت غرزتين من الحشو 1 2، وادخل في التالتة واشتغل غرزة حشو بالشكل ده، والغرزة اللي بعديها برضو غرزة حشو كده. بمشي غرز من الحشو عادي خالص بالشكل ده كده لحد ما اوصل لاول غرزة حشو انا اشتغلتها. زي ما انتوا شايفين دي غرزة المنزلقة، ودي السلسلة اللي انا ارتفعت بيها، ودي اول غرزة حشو انا اشتغلتها. بدخل هنا كده في اول غرزة وبسحب منزلقة. تمام، وبرتفع سلسلة واحدة وفي نفس المكان بشتغل غرزة حشو. تمام بالشكل ده، وبكمل غرز من الحشو، وده اخر دور معايا. تمام، بكمل كده عادي خالص لحد ما اوصل للجزء اللي من تحت مكان السلاسل دي. تمام، فانا هشتغل لحد ما اوصل لهنا وارجع لكم تاني هنشوف هنشتغل في السلاسل دي ازاي. ورجعت لكم تاني، انا كده وصلت للسلاسل. الخطوه اللي بعد كده بقى هنيجي نظبط السلسله بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده، وهنيجي ناخد الحلقه الخلفيه من السلسله. ندخل هنا كده ونسحب ونشتغل غرزة حشو. تمام، وادي السلسلة اللي بعديها بنسحب نشتغل غرزة حشو. تمام، هنشتغل في السلاسل دي كلها كده، بنظبطها كده بالشكل ده ونشتغل فوقيها غرزة حشو. تمام بالشكل ده. فانا هكمل بنفس الطريقه اللي انا شرحتها معاكم لحد ما اوصل لنهايه الجراب بتاعي. فانا هكمل وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني، انا كده وصلت لاول غرزه حشو انا اشتغلتها. فهدخل هنا كده وهسحب غرزه منزلقه عشان انهي الدور بتاعي. تمام، وبعد كده هرتفع سلسله واحده وهقص الشغل بتاعي. بنسحب وبنشد كده وهنجيبها كده من ورا، وهنيجي بإبرة صغيرة هنعدي ما بين الغرز زي سلسلة كده. تمام، عشان اثبت الخيط بطريقة كويسة وما يفكش. تمام، وبعد كده بداري الخيط ده غرزتين كمان، وبعد كده بقصه خالص. تمام، طيب انا بقى هنضف الجراب بتاعي واشيل بواقي الخيوط دي واظبطها وارجع لكم تاني هنشوف زينه ازاي. رجعت لكم تاني بعد ما نضفت الخيوط. تمام، والجراب عندي جاهز عشان ازينه. عشان نبدأ في التزيين هنعمل الاول دايرتين بيض، دايرة زي دي هنجيب اللون الابيض وهنشتغل دايرة سحرية نصغرها شوية، وهنشتغل جوه الدايرة 6 غرز من الحشو. تمام، انا كده اشتغلت 6 غرز من الحشو. بشد الدايره واقفلها خالص. تمام، هدخل هنا في اول غرزه حشو وهسحب منزلق. تمام بالشكل ده. هشتغل 4 غرز من الحشو، ورقم 5 هسحب منزلق. تمام كده بالشكل ده. تمام، ومش هرتفع برضو بسلسلة ولا حاجة، وهقص الشغل بتاعي بالشكل ده، وهنيم السلسلة كده بالشكل ده كده، وهاجي هسحبها من ورا، اسحبها كده لورا. تمام بالشكل ده، واجي هنا اثبتها زي ما بثبت الشغل بتاعي كل مرة.
كل ده طبعا هيتلزق بالشمع فمش هتكون باينه. تمام بالشكل ده هيكون معانا زي عين او زرار، هو كان زرار بس انا قصيته من تحت. تمام وهنخليه بالشكل ده كده. تمام تبقى كده تمام كده. بعد كده هنيجي نشتغل الايد، ايد الدبدوب، فهنيجي نشتغل كده برضو دايرة سحرية وجواها 6 غرز من الحشو. تمام انا كده اشتغلت 6 غرز من الحشو. هقفل الدايرة بتاعتي كويس واجي هنا في اول غرزة بالشكل ده كده، اسحب منزلقة وهرتفع بسلسلة واحدة في نفس المكان، هشتغل غرزتين من الحشو واللي بعديها برضو غرزتين من الحشو، يعني الدور ده كله هشتغل غرزتين من الحشو في كل غرزة. تمام انا كده وصلت للنهاية. طبعا دي المنزلقة ودي سلسلة ارتفاع ودي اول غرزة حشو. بدخل هنا في اول غرزة حشو واسحب منزلقة، بعد كده برتفع بسلسلة واحدة وفي نفس المكان بشتغل غرزة حشو واحدة واللي بعديها غرزة حشو واحدة. تمام بالشكل ده الدور كله عبارة عن غرز حشو واحدة في كل غرزة حشو. انا كده وصلت لنهاية الدور بتاعي. هاجي اقفل الغرزة بتاعتي في اول غرزة حشو انا اشتغلتها، بس بدخل كده واسحب منزلقة. تمام وشايفين هي قوست معايا بالشكل ده. بعد كده برتفع سلسلة واحدة وبكرر نفس الشغل ونفس الدور ده مرتين كمان، بشتغل في كل غرزة حشو غرزة واحدة من الحشو، ويكون معايا 3 ادوار من الادوار الثابتة. انا هكمل الدور ده وهكمل دور كمان ويبقى المجموع معايا 3 ادوار من الادوار الثابتة. فانا هكمل وارجع لكم تاني اشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده كملت الادوار بتاعتي وبقى عندي 3 ادوار من الادوار الثابتة. بعد كده بقص الخيط بتاعي، طبعا برتفع سلسلة عشان أأمن الشغل بتاعي. تمام وباجي كده بسحبها من ورا وبداريها بنفس الطريقة. نعمل بقى الرجل من تحت، فهنجيب اللون الاوف وايت وهنشتغل دايرة سحرية وهنشتغل جوه الدايرة 6 غرز من الحشو. انا كده اشتغلت 6 غرز من الحشو وهقفل الدايرة بتاعتي كويس وهاجي اشتغل في اول غرزة حشو عندي اسحب منزلقة بالشكل ده كده عشان اقفل الدايرة، وبعد كده برتفع بسلسلة واحدة في نفس المكان بشتغل غرزتين من الحشو، يعني الدور ده كله غرزتين من الحشو. انا كده وصلت لنهاية الدور بتاعي، ودي غرزة المنزلقة ودي سلسلة ارتفاع ودي اول غرزة حشو انا اشتغلتها، فانا بدخل كده وبسحب منزلقة. تمام وبعد كده برتفع سلسلة واحدة وفي نفس المكان بشتغل غرزتين من الحشو بالشكل ده، والغرزة اللي بعديها غرزة واحدة، يعني الدور ده هشتغل 2 1 2 1 وهكذا لحد نهاية الدور. انا كده وصلت لنهاية الدور بتاعي. هاجي اقفل الدور بتاعي بغرزة منزلقة، بس بدل ما اقفلها بنفس اللون هسحب اللون الاساسي بتاعي وهسحب بيه عشان هشتغل دور كامل من الادوار الثابته، واسحب منزلقه وهضيق دي كده شويه. تمام واظبط دنيتي، وبعد كده برتفع سلسله واحده وفي نفس المكان واخد الخيطين دول كده اداريهم معايا وانا شغاله، وبعد كده هقصهم. تمام او ممكن تربطيهم كده مع بعض. طيب هشتغل غرزه واحده في نفس المكان وبعد كده الغرزة اللي بعديها غرزة واحدة، يعني هشتغل في الدور كله غرزة واحدة من غرز الحشو في كل غرزة عندي. وصلت لنهاية الدور بتاعي. هاجي اقفل في اول غرزة حشو انا اشتغلتها بغرزة منزلقة. الخطوة اللي بعد كده بقى هنيجي نشتغل المناخير، فهنجيب اللون البني وهنشتغل 10 سلاسل. تمام انا كده اشتغلت 10 سلاسل، هرتفع سلسلة واحدة وهشتغل في السلاسل دي كلها غرز من الحشو. باخد الحلقة دي كده الحلقة الخلفية واسحب واشتغل غرزة حشو في السلسلة كلها.
تمام. انا كده اشتغلت في السلسله كلها غرز من الحشو. الخطوه اللي بعد كده بقى برتفع سلسله واحده وهبدا اتناقص في الغرز. يعني هشتغل في الغرزه الاولى دي كده غرزه حشو بس مش هسحبها للاخر، بسحب كده الخيط ويكون معايا حلقتين، وادخل الغرزه اللي بعديها واسحب الخيط كده معايا 3 حلقات على الابره، بسحب واخرج من ال3 حلقات مع بعض كده، يبقى انا اشتغلت غرزتين في غرزه واحده. تمام. والغرزه اللي بعديها هشتغلها عادي خالص. تمام. بشتغل كده غرز من الحشو لحد نهاية السطر. تمام. انا كده اشتغلت غرز حشو عادية خالص لحد نهاية السطر، يبقى انا تناقصت في اول غرزتين بس. تمام كده. الخطوة اللي بعد كده برتفع سلسلة واحدة وبلف الشغل بتاعي واتناقص في اول غرزتين برضو، بدخل كده واسحب وادخل من هنا كده واسحب. تمام. يبقى انا كده اخدت غرزتين في غرزة واحدة وبسحب واخرج من ال3 مرة واحدة. تمام. وبكمل السطر بتاعي عادي خالص غرز من الحشو. تمام. انا كده كملت السطر بتاعي غرز من الحشو غرزه واحده، برتفع سلسله واحده وبلف الشغل بتاعي وبتناقص في اول غرزتين. بفضل شغاله كده بنفس الطريقه لحد ما يبقى شكله زي المثلث كده بالظبط. فانا هكمل لحد ما اوصل للنهايه وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا هنا فاضل لي دور واحد. تمام. فاضل هنا اخر 2 تناقص، بسحب كده واسحب كده زي ما شايفين واخرج من ال3 مره واحده. تمام. وبعد كده برتفع سلسله واحده. تمام. طيب الخطوه اللي بعد كده بقى هنيجي نعمل الدايره اللي في النص اللي بتحط عليها المناخير دي. تمام. فهنجيب الخيط الاوف وايت وهنشتغل دايره سحريه جواها 6 غرز من الحشو. انا كده اشتغلت 6 غرز من الحشو. هقفل الدايره بتاعتي وهشتغل في اول غرزه حشو منزلقه وهقفل الدور بتاعي. تمام. وبعد كده برتفع سلسله واحده وفي نفس المكان بشتغل غرزتين من الحشو. تمام. انا هشتغل نظام الدايره العاديه، يعني اول دور هيكون فيه غرزتين من الحشو، الدور اللي بعده هيبقى فيه 2 1، الدور اللي بعده هيبقى فيه 2 1 1، وهكذا لحد ما الدايره تكبر مني وتكون كبيره. وبعد كده هشتغل 3 ادوار من الادوار الثابته. فانا هشتغل بنفس الطريقه اللي انا شرحتها كده لحد ما الدايره تكبر معايا وتكون جاهزه، وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما كملت الدايره وبقت جاهزه عندي بالشكل ده. وطبعا هنا اقول لكم انا اشتغلت كام دور: 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى انا اشتغلت 8 ادوار، 5 ادوار منهم بالتزايد والثلاثه الباقيين من غير تزايد خالص. تمام. هناخد دي بقى كده ونحطها من فوق كده. تمام. وهنثبتها بإبرة خياطة عادي خالص. تمام. رايح جاي إبرة خياطة بنفس اللون عشان ما تبانش او لون غامق. تمام. وهتكون بالشكل ده. تمام. هجهز انا بقى الجزء التاني من العيون والايد والرجل وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما جهزت الجزء التاني من شكل الدبدوب. الخطوه اللي بعد كده بقى عايزين نعمل الشكل ده. طيب الشكل ده عباره عن ايه؟ عباره عن 15 غرزه حشو. تمام. بالمقاس ده مقاس الموبايل بتاعك، لو انت مقاسك اعرض فبتاخدي المقاس من اول هنا لحد هنا. تمام كده. وبعد كده بتشتغلي تناقص بنفس الطريقه اللي انا اشتغلت بيها تناقص في المناخير. تمام كده. وبالنسبه للودان بنفس الطريقه اللي انا اشتغلت بيها الايدين، هي وبنفس الاعداد وبنفس الارقام، مفيش اي حاجه خالص اتغيرت. تمام. وبقى عندي الشكل جاهز. طيب دي هتكون هنا كده في النص. تمام. ودول هيكونوا هنا بالشكل ده كده، ينزلوا كده تحت شويه. طبعا انا هداري الخيوط وهلزق اللي هيتلزق والباقي هخيطه، وهوريكم برضو طريقه الخياطه. طبعا دي بعد ما تخلصيها هتشتغلي غرز من المنزلقه او غرز من الحشو على حسب ما تحبي، داير ما يدور بحيث ان انت تدي اطار للشكل بتاعك. تمام. وطبعا انا هثبت ده كمان بابره الخياطه، يعني كله هثبته بابره الخياطه. الزرار ده على خيط هثبته بالشمع. تمام. اللي بعد كده بقى هنيجي نشتغل الحواجب. هي سهله خالص ما فيهاش اي حاجه، عباره عن 6 سلاسل وبشتغل الدور اللي فيها غرزه حشو وبنهي الشغل على كده. تمام. هنشتغل واحده
هنا بتظبط الشكل على حسب شكل موبايلك. تمام بالشكل ده. انا بقى هظبط الخيوط بتاعتي واداريها وهلزق اللي عايز يتلزق. هنيجي بقى عشان نشتغل الابتسامه بتاعتنا، هنيجي من هنا من تحت هنا كده، وبالنسبه للدايره دي هنقفلها برضو بابره خياطه عادي خالص، وهنسيب مكان بسيط نحشي فيها فايبر. تمام، بحيث ان هي ايه ما تهويش، تكون متماسكه شويه. تمام، والحواجب برضو هنثبتها ابره خياطه عادي خالص، مفيش اي مشكله. وبالنسبه للشغل بتاعنا اللي هو الجراب الكروشيه هيتثبت زي ما قلت لكم على الجراب البلاستيك. تبداي تظبطيه، وقبل ده كله لازم تكوني ظابطه الكاميرا كويس. تمام، وبعد كده تلزقي بقيه الجاب. تمام، وبالنسبه للخياطه هوريكم جزء من الخياطه وهكمل انا عشان الفيديو ما يطولش عليكم. فهنشوف هنخيط ازاي، وبعد كده هظبط الخيوط زي ما قلت لكم. انا هنا مثلا هحط الايد بتاعتي، فهحتاج ابره خياطه عاديه وهلضمها بخيط قريب من الخيط ده. انا كده لضمت الخيط بتاعي وما لقيتش خيط معايا بنفس اللون، فجبت كده الخيط نفس الخيط بتاعي. تمام، جيت هنا كده زي ما انتوا شايفين، فكيته كده، شايفين بيخرج معايا بكل سهوله فتله واحده رفيعه. تمام بالشكل ده، وابدا اخيط عادي خالص. تمام، بلضمها كده في الابره وابدا اخيط. طيب انا هخيط بالطريقه دي كده. هاخد دي، شايفين الحلقه دي والحلقه دي، تمام كده، وبدخل في نص الحلقه اللي قدامي دي بالشكل ده كده. بسحب ودي هاخدها كده عشان اداريها ما بين الشغل، وارجع تاني من نفس المكان مره كمان اكني هاخد الحلقه دي، شايفين، هاخد الحلقه دي والحلقه دي ونص الدايره اللي هنا كده. تمام، هتمشي بنفس السطر بتاعك، تبداي تشدي جامد خالص، تبداي الخياطه بتاعتك مره كمان. تمام، هتشتغلي بنفس الطريقه دي لحد ما توصلي للنهايه، وبتقصي الخيط وبتداري الخيط. تمام، هيكون بالشكل ده. فانا هكمل وارجع لكم تاني هنشوف شكله النهائي. ورجعت لكم تاني بعد ما ثبتت الشغل على الجراب، وبقى عندي بالشكل اللي انتم شايفينه ده كده. تمام، وكمان لزقته على الجراب البلاستيك. بالنسبه لدي هي حاجه بسيطه جدا هنشتغلها مع بعض دلوقتي. تمام، عشان يبقى كل حاجه انا اشتغلتها معاكم وتقدروا تنفذوه ان شاء الله. طيب احنا دلوقتي هنبدا ب5 سلاسل. بعد كده هرتفع سلسله واحده وهدخل في الغرزه اللي بعديها وهشتغل غرزه حشو، واللي بعديها هشتغل نص عمود، الغرزه اللي بعديها هشتغل عمود. تمام، والغرزه اللي بعديها هشتغل نص عمود، والغرزه اللي بعديها هشتغل حشو. تمام بالشكل ده. وبعد كده بقص الخيط، مش برتفع بسلسله ولا حاجه زي ما انتوا شايفين، وبلزقها هنا بالشكل ده كده. حابه الخطوه دي اوكي، ما مش حباها ما فيش مشكله. تمام، بس انا حبيت اشتغلها معاكم عشان يبقى كل حاجه اشتغلتها معاكم. وبكده الفيديو خلص، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.